كل واحد داير فيها بطل وفي الواقع خاوي ومحروق. كاين اللي يهدر جبال ويعطيك ألف مثال، ولكن من تجي الخدمة تلقى أول واحد زال. الكلام سهل بزاف والود كتجيب خفاف، أما الفعل إلى غاب يبقى غير السراب وخلاف. كاين اللي يبني قصور غير بالكلام المشهور، يوعدك بالدنيا كاملة وفي الآخر ما يعطيك ضرور. الهضرة ولا التجارة والنية فيها خسارة، كل شي كيهضر في القمم وهو باقي في الحفارة. فين هو داك الفعل؟ فين هو داك العمل؟ ولا غير نهضروا ونسكتوا ونبقاو في بلاصتنا للأبد. اللي خدم ساكت ما كيحتاج يبان، كيخلي الفعل يهضر والنتيجة هي البيان. أما اللي كيهضر بزاف كيضيع وسط زحام، حيت صوت بلا معنى ما يعمر حتى مقام. كاين اللي كيهضر عليك ويقول غادي يوريك، ولكن سنين كدوز وهو باقي غير يحكي ليك. الدنيا كتقيس بالفعل ماشي بالهضرة والقول، اللي دار اثر بيدوه واللي يبقى للأصول. غير الهضرة ما تنفع إلا ما كانش معاها صنع، اللي بغى يوصل بعيد.